Donc, remise du trophée du meilleur joueur du tournoi. الروم نو؟ Je leur ai donné un médaille. سلم عليه سلم عليه. الحمد لله، راني فرحان بزاف بهاد الجائزة هذه. الحمد لله، نشكر جميع واحد دار فيا الثقة، ونشكر les supporters اللي ساندوني بزاف. الحمد لله على هاد ال trophée هذا، وان شاء الله نقدم كاع واش عندي لل club هذا ان شاء الله. Justement قلت لك نشكرهم بزاف على هاد الجائزة هذه واللي رشحوني ب meilleur joueur du mois تاع مارس. نشكرهم بزاف على هاد ال trophée و la confiance اللي داروها فيا. Ça fait 3 ans انا لهنا، داروا فيا ثقة من première année. الحمد لله، ان شاء الله انا مازال نزيد نمد لهم كاع واش كاين، كاع هذيك واش نقدر. الحمد لله، كيما شفتوا راه ال groupe راه bien ورانا نبريباريو مليح للماتش هذا ان شاء الله، اللي راح يبعث لنا ثاني المشوار تاع لازم نديروا نتيجة في الكاميرون ان شاء الله، ورانا واجدين هاد المعركة ان شاء الله. Bien sûr les matchs، قلت لك les matchs Coupe d'Afrique، كاع les matchs صعاب، ما كاش ماتش ساهل. حنا رانا نحضروا مليح لهاد المباراة باش نديروا résultat ان شاء الله. متفائل باش؟ Bien sûr، toujours متفائلين ومتفائلين باش نعودوا بنتيجه، وماشي حاجة مستحيله، رانا درناها plusieurs fois. ان شاء الله هاد الخطرة ثاني نزيدوا نجيبوا تاشيرة التاهل ان شاء الله من الكاميرون.